اني متابعك من ليبيا، نتحداك تعمل لي دعاية على المعمل متاعي. okay، let's go. شديت الثنية لليبيا وكانت الوجهة طرابلس. فها هي ليبيا كما ترونها لا كما تسمعون عنها. نقف اليوم بفخر. من بعدها تقابلت مع صاحب التحدي، ضيفني في الاوتيل متاعه، وتوا جي الوقت اللي باش ننفذ التحدي. توجهنا للمعمل. هذا الانتاج اللي يطلع من المعمل يخش للدار، دار الفرن، درجه 100% متمسك، فهمت كيف؟ يطلع قوي وصلب. نسال الله يقوي اهل تونس واهل قابس وشباب قابس، وتحية لشباب قابس كلها. واستحققت وقت توب تبوا تزوري تونس ولا الجزائر ولا المغرب ولا اخوتنا، مرحبا بكم في المعمل نتاع اكا جلال الولد. اعطوني تحدي في نطاق المعقول، وكان فشلت في التحدي نعطي مليون لصاحب التحدي. هاي فاش السن، let's.